عبد الرحمن، احنا نريد نعرف من عندك شلون صارت عندك فكرة تتزوج من امرأتين في يوم واحد؟ فكرة صارت عندي، اريد اعد عمامي ذولاك الجو نقول، واريد اعد ذولا. قطعت مهر هناك، مهر ملة، وجيت قطعت هين مهر، فاثنين من الاثنين، جبت ذيك وجبت هذه، نفس الليلة زفيت اثنين. حكيت ويا ذيك. هسه خليني نسأل، أول مرة ناخذ هالنقطة نقطة. أنت أول مرة لمن كنت خاطب؟ من اني يعني نقول قاطع مهر. اي. هذه بنت عم ابوي. بنت عم أبوك، أول مرة كنت خاطب بنت عم أبوك وبعدين خطبت بنت عمك. زين، اثنيناتهن كنت تحبهن يعني؟ اي، اثنيناتهم. احنا نريد نعرف شلون قنعت النسوان تتزوجن بليلة واحدة؟ قنعت، اول ما قنعت قنعت هذه. اريد اعرف، انت ما عرضتي مو مشكلة، بس اريد منك تفاصيل اكثر، يعني هو شلون قنعك؟ انت مو معقولة راسا وافقتي، ما اعتقد وافقتي راسا. لا، وافقت. وافقتي. من قال لي. إيه. على اعتبار يعني الزوجة الثانية هم قرايبك هي؟ ايه. يعني شو يصير من عندك؟ بنت عمي. نحكي ويا الاخت، انت نفس الموضوع، يمكن نسالك نفس السؤال. انت هو من كان خاطب وتدرين بيه خاطب، شلون قبلتي تتزوجين النوب يعني وتصيرين اثنين بيوم واحد؟ راسا وافقتي لو عارضتي اول مرة؟ لا، بابا وافقت. انت ايش قد مواليدك؟ ايش تشتغل؟ مواليدي 90 واشتغل فلاح حنطة. يعني تشتغل بالحنطه. حالتك المادية يعني تقدر تعيل عائلتين بان واحد يعني؟ الحمد لله. وراح نلتقي ويا ابو عبد الرحمن، هو والد العريس. ابو عبد الرحمن، يعني اول مرة احنا نبارك لك بزواج عبد الرحمن، ونسالك انت ايش قد عندك اولاد عدا؟ عندي خمسة. خمسة. عبد الرحمن الخامس، أربعة وعبد الرحمن الخامس. يعني عبد الرحمن أصغر واحد؟ أصغر واحد بيهم. طيب، الأربعة اللي قبله كلهم متزوجين؟ الأربعة اللي قبله كلهم متزوجين. وعلى زواج واحد؟ على زواج واحد، كل واحد عنده واحدة، بس أريد أزيدهم، كل واحد النوب اثنين. يعني ما معنى الحركة منك أنت، إيه. من تزوج مرتي الحركة من عندك، مو من عندهم، مو من عبد الرحمن. آني. زين. يعني أنت نريد نسألك، هو لازم استشارك بالموضوع. من نوى يتزوج اثنين بليلة واحدة لازم استشارك، شنو اللي صار؟ استشاري ورهمت، حكاية شغله رهمت، هو رهمها واني هم ساعدته. نعم.